السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في القناة ديالكم العلم نور. قبل ما نبداو كنقول لكم تابوناو. ان شاء الله راه غادي نشرحوا جميع لي كور ديال اس 1 اس 2 مستقبلا، اس 3 اس 5 اس 6 اكسيتيرا. دونك ان شاء الله كنا بقينا البارح في لوفو جونيز. درنا لا بارتي ديال لا سبرماتوجينيز، عرفنا شنو هي لا سبرماتوجينيز، كيفاش كيتكونوا لي سبرماتوزويد. عرفنا شنو هي الغاميتوجينيز اون جينيرال شنو هي. دابا بقاتنا لا بارتي ديال لوفوجينيز، هي اللي غادي نبداو ان شاء الله في هاد لا فيديو. اللي ما فهم شي حاجه يخليها ليا في كومونتير، ان شاء الله غنجاوبكم في اقرب وقت. ونبداو على بركه الله. دونك لوفوجينيز، stade ovogonie, ovocyte 1, ovocyte 2, ovocyte et ovule. يعني لي ستاد باش كدوز فيهم لوفوجينيز كما قلنا حنايا، قلنا بان اوفو يعني اوفول، جينيز هي كيفاش كتصنع ديك لوفول. يعني هاد لي ستاد اللي كدوز بهم كاين ستاد اوفوغوني يعني المراحل، كاينه اوفوغوني كما قلنا ملي كدوز بلا مولتيبليكاسيون اي لا كرواسمون كتولي سميتها اوفوسيت 1. ملي كدوز بلو ستاد ريدكسيونيل كتولي سميتها اوفوسيت 2. ستاد ايكواسيونيل كتولي سميتها اوفوتيد، كتكون ان سول ان يعني ابلويد، عاد كتولي اوفول. وهذا الشيء هذا باش تفهموه مزيان خصكم ضروري ترجعوا للفيديو اللي قبل، حيت ما يمكنش نعاود كلشي غادي نطولوا. دونك خصكم ترجعوا لا فيديو اللي قبل تفهموا شنو هو غوني، شنو هو اوفوسيت سيت 2، شنو هي ان، شنو هي تيد. هادشي خصكم تعرفوه. عاد ندوزو عاد تقدروا تشوفوا معايا هاد لا فيديو. ندوزو لا فراز الثانيه. phase de multiplication et d'accroissement durant le développement embryonnaire. La phase de multiplication s'arrête avant la naissance. L'accroissement reprend à la puberté. شنو قصدو لنا هنايا في هاد لابارتي هادي؟ حنا شفنا البارح بان لا مولتيبليكاسيون اي لاكرواسمون هي قلنا مني لا سيلول كدير واحد لو ريزيرف ديال سيتوبلازم عندها. دابا هاد لوفول هادي، هاد لوفول هادي كيفاش كتصنع؟ منين قلنا هاد لا فاز ديال لا مولتيبليكاسيون لا كرواسمون كتحبس لنا افون لا نيسونس. البنت منين كتكون مازال في كرش امها، يعني يلاه وقع الاخصاب وكيبدا يتكون لينا الجنين، وكتبدا لا ديفيرونسياسيون سيلولار. يعني لي سيلول كيوليو ديفيرونسياو، يعني كيوليو خلايا متخصصين في الكبده، خلايا متخصصين في القلب، هما اللي كيفورميو لنا القلب، خلايا ديال العينين، خلايا واخا. هادوك الخلايا اللي هما سيكسويال كيوليو كيبداو في المرحله ديال هاد لي ستاد الاولانيين اللي شفنا هنايا. كيبداو في هاد لي ستاد هادو ديال لوفوغوني، لوفوسيت وليني شنو اللي كتبدا عندنا هنايا؟ كتبدا عندنا اوفوغوني، اوفوسيت 1 كتبلوكا افون لا نيسونس، تقريبا 3 موا افون لا نيسونس كتبلوكا. غادي نوريكم هنا في لو شيما باش تقدروا تفهموني مزيان. دونك هنا في هاد لا فاز هادي ديال لا مولتيبليكاسيون، هنايا ها هي غوني كتولي كتمولتيبليا يعني كتكاثر. هذيك كما كتشوفوا هنايا لا في فوتال، يعني ملي كتكون البنت في الكرش ديال امها كتوقع فيها هاد القضيه. كتوقع اول حاجه لا مولتيبليكاسيون يعني التكاثر الخلوي. من بعد كيولي واحد لو ديبو ديال لاكرواسمون. سي ان ديبو، لو ديبو داكرواسمون. شنو هو الديبو دا مكتوبه هنايا؟ ديبو داكرواسمون يعني هادوك لي ريزيرف ديال سيتوبلازم كيبداو كيتجمعوا في لا سيلول، كيتجمعوا حيت داك باش تكمل داك الكرواسمون خصها تولد وحتى تولي بالغه عاد كيكمل داك لاكرواسمون. يعني ما كيكملش في ديك الساعه، يعني قبل لا نيسونس بحال قلتي
التكاثر كيتكاثروا الخلايا، ومن بعد منهم كتبدا لا كرواسمون، يعني كتبدا لا سيلول كتكبر، يعني كيوليو عندها دي ريزيرف. يعني سي ان ديبي دا كرواسمون اي دو لا ماتوراسيون. حيت حنا قلنا من لوفوسيت 1 لتحت كتكون عندنا سميت ديك لوستاد سميتو لا ماتوراسيون كما شفناه في لو سبيرماتوجينيز. هاد لو ستاد من هنا حتى لتحت، هادشي اللي غنشوفو لتحت كله كيتسمى لا فاز دو ماتوراسيون. لا فاز دو ماتوراسيون، هاد لا فاز هادي كتسمى لا فاز دو مولتيبليكاسيون. من لهنا حتى لهنا كتسمى لا فاز داكرواسمون، حيت لا سيلول كتجمع لي ريزيرف ديال السيتوبلازم، و لي ريزيرف نوتريسيونيل عاوتاني باش غتنقسموا هادي، يعني لي ريزيرف ديال الماكله ديالها باش غتنقسموا هادي. ومن هنا لتحت كتسمى لا فاز دو ماتوراسيون. يعني هنا شنو وقع لينا؟ هنا سي ان ديبي داكرواسمون اي دو ماتوراسيون. يلاه لا سيلول بدات كتعمر لي ريزيرف ديالها وبدات كتولي ماتور، يعني بدات كتنضج، بدات تتنضج، حيت مازال ما غتساليش النضج ديالها حتى توصل لتحت. اوكي، زائد بلوكاج على ديفيزيون، ما عرفتش هذيك شنو هي، ديفيزيون ريدكسيونيل. يعني كيوقع لها بلوكاج قبل ما لا ديفيزيون ريدكسيونيل، كيوقع لها بلوكاج في لا بروفاز 1، يعني في المرحله الاولى ديال الانقسام كيوقع لها بلوكاج. هنايا عندنا واحد المرحله ديال الروبو، هي بلاصه ديال الروبو هي هادي. هنا دابا هاد لوفوسيت هادي تبلوكات. دابا هنا لا روبريز دا كرواسمون، يعني هذيك لا سيلول هادي اللي هادي هي، يعني هنايا يعني البنت دابا هنا نقولوا عندها 7 شهور في كرش امها، توقفات ياك، كتولد البنت وكتولي عندها 12 عام ولا 13 عام. ملي كتبغي البنت تبلغ، دابا هاد المرحله من قبل الولاده حتى كتبلغ البنت كتسمى مرحله ديال لو روبو، يعني ما كيوقع والو في الخلايا الجنسيه. ملي كتبلغ البنت كيوقع لها هذيك لوفوسيت 1 اللي كتكون هنايا، كتكون بلوكي اون بروفاز 1، يعني كتكون بلوكيه في المرحله البدئيه ديال الانقسام. اش كيوقع لها؟ كتزيد كتكبر، حيت قلنا حنايا لا كرواسمون راه ما كملش، يعني دابا غادي تزيد تكبر مزيان باش تبدا في الانقسام ديالها، باش تكمل لا ماتوراسيون ديالها. حيت هنا قلنا ديبي دا كرواسمون اي ديبي دو لا ماتوراسيون، يعني خصها تكمل لا كرواسمون ديالها. شنو غادي يوقع ملي غادي تكمل لا كرواسمون ديالها؟ غادي تدوز داك الانقسام الاختزالي، يعني لا ديفيزيون ريدكسيونيل، يعني لو نومبر دو كروموزوم سو ريدوي. يعني لو نومبر دو كروموزوم كما قلنا في الحلقه اللي فاتت، خصكم تمشيو ضروري تشوفوها، ما غتفهموش معايا مزيان لان ما شفتوش الحلقه اللي فاتت. هنا غادي حنا كما قلنا في لا ميوز. شنو هي لا ميوز؟ هنايا شنو وقع لنا؟ لا ميتوز، يعني التكاثر خلوي وبنفس الصيغه الصبغيه، يعني دوزين. هنا لا، هنا لا ميوز من دوزين لان سول ان، يعني كتولي ان وحده. يعني من هنا ريدكسيون دو نومبر دو كروموزوم، يعني الا كانوا هنا 4 ديال الكروموزوم في هاد لا فاز هادي، اصلا هنا في لا فاز غير لا كروموزوم سمحوا لي، يعني في هاد لا فاز هادي، يعني من هنا لهنا هذه لا ديفيزيون ريدكسيونيل. يعني من هنا لهنايا شنو غادي يوقع؟ لو نومبر دو كروموزوم سو ريدوي، يعني الا كانوا هنا 4 ديال الكروموزوم هنا غيوليو جوج وغتولي ابلويد، يعني غتولي ان. هنا كانت دوزين، هنا غادي تولي ان ياك. يعني لوفولاسيون et la reprise de maturation et la reprise de la division réductionnelle. يعني كتعاود ترجع تكمل لا ماتوراسيون ديالها، وكتعاود ترجع انها تبدا الانقسامات ديالها حيت كانت حبساتهم هنايا. نزيدو نكملوا. او كور دو شاك سيكل كتوقع هاد يعني الدوره الشهريه ديال البنت، هذه هي المرحله اللي كتوقع فيها ديما، يعني البنت ديما كتبدا من هنا وكتسالي هنايا. اوكي، هنا فين كيوقع ليها دم الحيض، هنايا في هاد لابارتي هادي حنا غادي نشوفوها. بلوكاج ماتوراسيون، بلوكاج ديفيزيون ايكواسيونيل. هنا عاوتاني عندنا ان اوتر بلوكاج دو ماتوراسيون، يعني لو ماتوراسيون ما كملاتش. يعني حنا اش كنعرفوا في لا ميوز؟ كاينه فيها لا ديفيزيون ريدكسيونيل اي لا ديفيزيون ايكواسيونيل. هنا قلنا لو نومبر دو كروموزوم سو ريدوي، وهنايا هذاك لي كروموزوم اللي كانوا كل كروموزوم فيهم غادي تقسم على جوج. خصكم ترجعوا للحلقه اللي فاتت باش ما نعاودش نبقى نشرح. غادي تقسم على جوج، يعني باش حيت حنا في لا ميوز كتكون عندنا خليه وحده كتعطينا 4 ديال الخلايا، خليه وحده دوزين كتعطينا 4 ديال الخلايا ان سول ان.
ولكن في لا ميتوز خليه وحده كتعطينا جوج خلايا دوزين، يعني خليه دوزين كتعطينا جوج خلايا دوزين. هذه في لا ميتوز كتحافظ لنا على نفس الصيغه الصبغيه. ولكن في لا ميوز الصيغه الصبغيه كتنقسم، يعني من دوزين كتولي ان سول ان. اوكي، يعني بلوكاج دو لا ماتوراسيون، بلوكاج يعني هنا كان وقع لنا بلوكاج قبل ما تولد لنا البنت، وعاوتاني هنا وقع لنا بلوكاج، ها هي تحبست عاوتاني. اوكي، يعني شحال من بلوكاج كيوقع لنا في لوفوجينيز؟ كيوقع لنا جوج ديال لي بلوكاج اللي كيوقعوا لنا. هذا الا تحط لك سؤال في الامتحان قالوا لك شحال من بلوكاج كيوقع لنا في لوفوجينيز، غتقول لهم كاينين جوج ديال لي بلوكاج. لو بروميير بلوكاج كيوقع لنا في لوفوسيت 1 افون لا نيسونس، و لو بلوكاج 2 كيوقع لنا في لوفوسيت 2. وقتاش؟ غتقول لهم افون لا ديفيزيون ايكواسيونيل، كيكون واحد البلوكاج تما كتبلوكا لنا. هنايا عندنا جوج حالات بالنسبه دابا. هذه كتبقى كتمشي، هذه هي اللي عندنا حنا بها الغرض. هاد لوفوسيت 2 كما لاحظتوا هنايا ملي وقع لا ديفيزيون ايكواسيونيل شنو وقع؟ عطاتنا سيلول كبيره وسيلول صغيره. علاش هاد لا سيلول كبيره وعلاش هاد لا سيلول صغيره؟ هادو كتسمى اون غلوبول بولير. هنايا في هذا الشكل هذا كتبان لنا هنايا صغيره ومحطوطه بوحدها، ولكن هي في لوريجين ديالها كتكون هنايا في الجنب ديال هاد لا سيلول، كتكون لاصقه هنا في هذيك البوان في حاطانا النيت، كتكون تماك هذيك لا غلوبول. علاش هما كيسميوها غلوبول بولير؟ يعني كتكون في لو بول ديال لا سيلول، يعني في القطب ديال لا سيلول كتكون محطوطه. يعني الا وقعات هنا كاينين جوج حالات بالنسبه لهاد لوفوسيت 2. هنا بعدا كتسمى واحد لا ديفيزيون انيغال، يعني هاد لا سيلول كبيره على هادي عندها جوج ديال الحالات. سوا انها غتوقع لها لا فيكونداسيون، يعني ان لو سبرماتوزويد يعني يجي الحيوان المنوي وغادي توقع لها لا فيكونداسيون، يعني ديك البنت غادا تحمل، او لا غادي نقولوا لها بحال هكا، ماشي غادا تحمل، غنقول لها وقع اخصاب. سوا ما غيوقعش اخصاب، si fécondation reprise de la maturation reprise de la الا ما وقعش بعدا اخصاب هذه غادي توقع لها ديجينيريسونس، يعني غادي تموت. يعني تماك فاش كتجي دوره الحيض ديال الانثى. ولا وقع الاخصاب غادي نكملوا ديك لا ديفيزيون، غنكملوا لا ميوز ديالنا، حيت حنا قلنا هنايا عندنا لا ديفيزيون ريدكسيونيل وعندنا لا ديفيزيون ايكواسيونيل. ياك هذه هي لا ميوز، يعني ديفيزيون ريدكسيونيل ولتحت ديفيزيون ايكواسيونيل. واخا دونك شنو غادي يوقع هنايا؟ الا وقعت لا فيكونداسيون هذيك لوفوسيت 2 غادي تخصب وغدير لنا انقسام واحد اخر اللي هو لا ديفيزيون ايكواسيونيل. هاي ايكواسيونيل اللي هي دي او ديفيزيون ايكواسيونيل، غادي تخرج لنا لا دوزيام غلوبول بولير، يعني غتكون هنا في الجنب الفوق. يعني هنا دابا راه هذا البوان الحمراء ما كتبغيش تهبط ليا حتى لتحت، دونك كتكون هنا الغلوبول بولير الاولى هكا والثانيه كتكون حداها، حيت بولير كتكون يعني قطبيه. يعني لا يعني ملي توقع ملي غيجي لو سبرماتوزويد وغيخصب لنا لوفوسيت 2 غادي نكملوا لا ديفيزيون ايكواسيونيل وغادي يولقع الاخصاب وغادي تكمل لينا لا ميوز، يعني غادي تكمل لنا الانقسام التعادلي. وشنو غتعطينا اوفول اللي هي مخصبه. هذه هي اللي كتسمى دو لا بوبرتي ا لا مينوبوز. هاد المرحله هذه كتوقع دو لا بوبرتي ا لا مينوبوز. هاد المرحله من لوفوسيت 1 حتى اللوفول كتوقع لنا مني كتنضج البنت، مني كتبدا هاد الدوره الشهريه، يعني كتولي بالغ كتبلغ حتى كتولي تجيها سن الياس، يعني ما كتبقاش المراه كتجيها الدوره الشهريه. يعني من هنا حتى لتحت هذه كتسمى، هذه هي المرحله اللي كيوقع فيها هاد لو سيكل هذا. فهاد المراحل هادو كيوقعوا غير من لا بوبرتي حتى لا مينوبوز، يعني مني كتجي تولي المراه ماتور حتى كتولي شارفه، يعني ما كتبقاش تجيها دوره الحيض ولا سميتها. Durant les deux divisions méiotiques, la division cytoplasmique est très inégale. يعني كما قلنا هنا في هذا الانقسام هذا ما كيكونش ايغال. يعني بالنسبه للنوايو راه كتقسم ايغال، حيت حنا كنا قلناها في الحلقه الاولى اللي كنا هضرنا عليها بالنسبه
شفنا في واحد شفناها في البورجونمون. انا ما كاينش لو كا ديال البورجونمون، وانما بحال البورجونمون تقريبا النوايو كتقسم ايغال، يعني لي كروموزوم كيتقسموا قد، ولكن السيتوبلازم ما كيتقسمش قد. هنا السيتوبلازم كيكون كثير، وهنا كتعطيها السيتوبلازم غير قليل. هذاك الشيء علاش قال لك هنا ديرون لا ديفيزيون ميوتيك لا ديفيزيون سيتوبلازميك اي تري انيغال، يعني السيتوبلازم كيكون غير متساوي. Un ovocyte 1 donne un seul gamète et deux cellules abortives. Un ovocyte 1 donne un seul gamète et deux cellules abortives. يعني هاد لوفوسيت هادي غتعطينا ان سول غاميت. فين هي الغاميت هنايا؟ المشيش فين هو لوفول. والمشيش الذكري شنو هو السبرماتوزويد. يعني تعطينا ان سول اوفول وجوج ديال لي سيلول ابورتيف اللي هما لا غلوبول بولير 1 ولا غلوبول بولير 2. هادوك ما عندنا ما نديرو بهم. هادوك وقعت لهم الانقسام، وقع الانقسام ديالهم غير باش يريدويزيو غير باش ينقص لنا من الصيغه الصبغيه من 2 لان. يعني هنا كانت 2 ولات لنا الفلوفول ان، حيت ديك لوفول مع لو سبرماتوزويد اوفول ان زائد لو سبرماتوزويد ان غيتجمعوا بيناتهم يعطيونا 2. يعني انسان عادي طبيعي. ونرجع دابا لاباج الاولانيه منين فهمتوا دابا هادشي هنايا فهاد الشيء هذا. نرجع لاباج الاولاني. قلنا الجمله الثانيه شنو قالت لنا؟ لا فاز دو مولتيبليكاسيون اي لا كروازمون ديغولون ديفلوبمون امبريونير. يعني قلنا حنا لو مولتيبليكاسيون ولا كروازمون كتوقع لنا في لو ديفلوبمون امبريونير ملي كتكون هذيك البنت جنين. لا فاز دو مولتيبليكاسيون صارت افون لا نيسونس، يعني التكاثر الخلوي كيوقع لنا قبل ما تولد لنا البنت. الا كروازمون روبرون على بوبرتي، وكيبدا لنا حتى واحد لو ديبي ديال لا كروازمون هنا ما ذكريناش. وقال لك هنايا لا كروازمون روبرون يعني ملي كتولد البنت وكتبدا في البلوغ ديالها كتكمل داك لا كروازمون، يعني لا سيلول كتبدا تكبر باش كتدخل في لا ميوز. دونك à la naissance uniquement l'ovocyte 1 bloqué en prophase 1 de la méiose. يعني ملي كتولد البنت كتكون عندنا اوفوسيت قلنا هي اللي قلنا هنايا 2 كتكون بلوكي في بروفاز 1، يعني المرحله البدئيه ديال الانقسام الاختزالي. déblocage de la prophase 1 au moment de l'ovulation et blocage en prophase 2. يعني في لو مومون، يعني ملي كتبغي البنت دير 48 ساعه قبل من لوفيلاسيون كتوقع ليها هاد القضيه هادي. 48 ساعه قبل لوفيلاسيون كتوقع ليها هاد القضيه، يعني كدوز من لوفوسيت 1 لديك لوفوسيت 2. تماك فاش كتكون المراه عندها واحد لا بوسيبيليتي ديال انها تولد، ديال انها الا وقع كونتاكت سيكسويل كتقدر انها عندها بوسيبيليتي باش انها تولد. يعني هذاك الشيء علاش العيالات كيشربوا هذيك الكينات ديال الدوره الشهريه باش كيوقع واحد ديزيكيليبر في لي زورمون باش ما كيوقعش هاد القضيه هذه. دونك هنايا شنو كيوقع؟ هنا كيوقع ما ندخلش معكم في لي ديتاي، ما غاديش تحتاجوا هاد لي ديتاي. المهم نشوفوا حنا هادشي اللي عندنا هنا وصافي. على نيسونس اونيكمون لوفوسيت 1 بلوكي اون بروفاز 2 اون بروفاز 1. قلنا لوفوسيت 1 كتكون بلوكيه في بروفاز 1. ديبلوكاج دو لا بروفاز 1 او مومون دو لوفولاسيون اي بلوكاج اون بروفاز 2. يعني ملي كتبيض المراه كتبلوكا ليها في البروفاز 2. قلنا سي فيكونداسيون، الا وقعت لا فيكونداسيون راه غتعطينا اوفيول، ما وقعتش في ليكونداسيون غادا تجي هاد الدم. اوكي هادشي باين. ديبلوكاج سي فيكونداسيون. هذاك البلوكاج اللي كيوقع لها في بروفاز 2 يعني ديال لا ميوز كيتعاود ديبلوكا الا وقعت قلنا لا فيكونداسيون. ما وقعتش راه دم الحيض ولا ما يوقع والو. هنا لا فيكونداسيون سي كوا لا فيكونداسيون؟ لو بوين دو ديبار دو ديفلوبمون امبريونير. هي واحد المرحله، هي واحد النقطه ديال البدء ديال لو ديفلوبمون امبريون ديال واحد الجنين انه غيبدا يكبر لنا في الكرش ديال الام ديالو. هي واحد لو بوين ديال لو ديبار. هادي شنو هو التوالد؟ هو واحد لو بوين دو ديبار ديال واحد لومبريون اللي غيكبر لنا في الكرش ديال الام ديال واحد الجنين. يعني الا ما كانش فيكونداسيون ما غيكونش جنين. يعني الجنين شنو هو واحد لا فيكونداسيون وقعت ما بين سبرماتوزويد وما بين اوفول، وهي لو بوين دو ديبار. يعني فيكونداسيون هي بوين دو ديبار دو ديفلوبمون امبريونير. l'union du gamète mâle et du gamète femelle et formation d'un zygote ou l'œuf fécondé, retour à la diploïdie
لا مواتيي ماتيرنيل اي مواتيي باترنيل. يعني هنايا كي تجمع لنا لو غاميت مال مع الغاميت فيميل، هي لوف يعني كيقصدوا لنا لوفول مع سبرماتوزويد كيتجمعوا بيناتهم كتكون ان بلس ان كتعطينا دوزين اللي هو زيغوت. زيغوت شنو هي لو فيكوندي، يعني البيضه مخصبه كتسمى زيغوت. هذه تحفظوها هكا، بيضه مخصبه كتسمى زيغوت. هذيك زيغوت، هذاك لو زيغوت كيكون عنده النص ديال الجينات ديالو كتكون فيه من طرف الام، والنص ديال الجينات ديالو كيكونوا من طرف الاب، حيت السبرماتوزويد راه هاز معاه جينات ديال الاب ولوفول هاز معاها الجينات ديال الام. دو تيب اون فونكسيون دو lieu اكسترن اي فيكونداسيون انترن. يعني كاينين هنا جوج ديال لي تيب ديال لي فيكونداسيون اون فونكسيون دو lieu. واخا نقراو نشوفوا هادي. اكسترن لي gamètes sont libérés à l'extérieur des voies génitales. Ils se rencontrent dans l'eau pour les oursins, les poissons et les amphibiens. دابا هاد لا فيكونداسيون هادي حنا دابا ما غاديش نهضروا غير على الانسان، حنا عطينا مثال الانسان باش تفهموا مزيان، ولكن كاينين عند الحيوانات كاين اللي كتوقع عندهم فيكونداسيون اكسترن، يعني خارج المبيض، يعني خارج المبيض، او لا ما نقولوش خارج المبيض، تقدر تكون خارج المبيض وتقدر تكون اكسترن. يعني مثلا الحوت كيلوح لو سبرماتوزويد ديالو في الماء، وهذوك لي سبرماتوزويد اللي كيكونوا في الماء كيتلاقاو مع سواء كيتلاقاو مع المراه وكتابسوربيهم وكتدخلهم اللوفير، سواء حتى هي كتحط البيض ديالها على برا وكيجي لو سبرماتوزويد كيكون غادي في الماء وكيقيس داك اللوفيل وكتوقع فيكونداسيون. هذه هي الاكسترن. وهنا عطاونا ليكزومبل ديال لي زورسان، واقيلا هما قندوس قنفذ البحر. لي زورسان هما قنفذ البحر. لي بواسون والحوت. لي زونفيبيان هما دوك الجران، هما وقيلا هما البرمائيات على ما اظن بالعربيه. لا فيكونداسيون انترن، كاينه فيكونداسيون انترن يعني بحال اللي عندنا حنايا، يعني الراجل لو كونتاكت سيكسويل كيكون لداخل يعني ماشي على برا. fécondation interne, la rencontre des gamètes se fait dans les voies génitales femelles. يعني هذوك الامشاج كيتلاقاو لداخل ديال الجسم وكتوقع فيكونداسيون لداخل ديال الجسم، يعني فلوفير. هنا عطاونا في لي فوا جينيتال فيميل، يعني لداخل ديال لوفير ديال المراه. هنا عطاونا لي زيكزامبل ديال لي ريبتيل، الزواحف، يعني لي وازو هما راك عارفين هما الطيور، ولي ماميفير هما الثدييات. لي ماميفير يعني اللي كيرضعوا، يعني بحال الانسان، بحال حتى لا بالين حتى هي راه لا ماميفير. البقر، الخيول، الاحصنه وهذه كلهم تسموا دي ماميفير. ديفيرونت سولون لو جروب دانيمو كونسيديري. L'exemple de l'homme différente selon le groupe d'animaux considérés. يعني la fécondation كتكون من différente من بلاصه لبلاصه كتكون différente. عندنا هنا l'exemple de l'homme. Traverser des couches de cellules et des parois entourant l'ovocyte 2 bloqué en prophase 2 par plusieurs spermatozoïdes en partie grâce à l'acrosome, la réaction acrosomique. يعني هذيك لوفوسيت 2 اللي قلنا حنايا في البلوكاج الثاني، الا رجعتوا لا فيديو غادي تعرفوني علاش كنهضر. في البلوكاج الثاني شنو كيوقع؟ كيضروا بها لي سبرماتوزويد وكيترافيرسيو بزاف ديال لي كوش، يعني هذيك لوفول فيها بزاف ديال لي كوش كيترافيرسيوها باش داك لو سبرماتوزويد كيشوفوا شكون الاول اللي غيقدر يفيكوندي ديك لوفول، شكون الاول اللي غيقدر يدير الاخصاب لديك البيضه. ومني كيوصل لو سبرماتوزويد كتكون واحد لا رياكسيون اكروزوميك كما قلنا حنايا في الحلقه اللي فات. قلنا لاكروزوم هي ديك لا بارتي الفوقانيه اللي كتكون اصلا هي في الاول كتكون اباغاي دو غولجي وكتحول كتولي لاكروزوم. وعلاش سموه هنا رياكسيون اكروزوميك؟ حيت داك لاكروزوم هو اللي كيشرك داك لا ممبران ديال لو سبرماتوزويد، وكيشرك حتى لا ممبران ديال لوفيل وباش كتخرج النوايو. حيت النوايو هي اللي عندنا فيها حنا الجينات ديال الراجل، غتلاقاو مع الجينات ديال المراه
في لوفيول داخل ديال لوفيول، حيت هذاك السبرماتوزويد غيدخل وسط لوفيول، غيبقى داخل وسط منها، في الاخر غادي رياكسيون اكروزوميك، يعني غيشرك دوك لي مومبران وغيخلي النوايو تدخل باش تلاقى مع النوايو ديال المراه. هادشي كيوقع لداخل ديال لوفيول. و ان سول سبرماتوزويد هو اللي فيكوندي لنا ديك لوفيول. اي دي كاغار فاش كيوقع لنا جوج ولا ثلاثه ديال يعني نادرا ما كتوقع جوج ديال لي سبرماتوزويد كيوقع لنا كيفيكونديو لنا هذيك لوفيول اولا ثلاثه ديال تماك فاش كيخرجوا لنا التوأم. هنايا دو entouré du spermatozoïde à l'intérieur de l'ovocyte, réaction corticale de l'ovule, impossibilité d'entrée d'autres spermatozoïdes et l'activation de la méiose 2. منين هذاك السبرماتوزويد كيفيكوندي لنا هذيك لوفوسيت 2 بلوكي اون بروفاز 2، اشنو كيوقع؟ هذيك لوفيول كتفرز واحد لونزيمات، يعني رياكسيون كورتيكال، يعني يعني كتكون عندها حتى هي واحد لا رياكسيون. ملي كتوقع فيكونداسيون كتكون عندها واحد لا رياكسيون اللي هي مضاده لي سبرماتوزويد الاخرين، باش حتى واحد فيهم ما يدخل، خص واحد اللي يدخل. كيدخل الاول صافي كتفرز انزيمات باش هذاك الشيء لي زوطخ سبرماتوزويد ما يعاودوش يدخلوا، وكتولي لاكتيفاسيون ديال لا ميوز اللي هي، حيت كنقولوا حنا كانت بلوكيه في بروفاز 2، يعني كتكمل لا بروفاز 2، يعني كتوقع كتكمل لا ميوز ديالها عاديه باش كتولي اوفول فيكوندي زيغوت وهذيك الكماله اللي كنا قلنا في الاول. فورماسيون دي دو برونيكليوس، l'un provenant de l'ovule, l'autre du spermatozoïde, l'œuf ou zygote. يعني هذاك l'ovule et le spermatozoïde هذوك لي نيكليوس ديالهم، يعني دوك النويات ديالهم غيتجمعوا بيناتهم وغيعطيونا ان سول نوايو فيهم الجينات ديال الراجل والجينات ديال المراه. وملي كيتجمعوا كيوليو ديبلويد، يعني كيوليو دو زين. ملي كيوليو عندنا قلنا دو زين كيولي عندنا ان زيغوت او لا اوف فيكوندي، يعني بيضه مخصبه او لا زيغوت. ليماج دو لا فيكونداسيون هذه هي اللي قلت لكم لا غلوبول بولير، هي هذه كتكون في لوبول، وهذه لوفوسيت 1 غلوبول بولير، اوفوسيت 2 سمحوا لي، اوفوسيت 2 وي لوفوسيت اوفوتيد هي اللي كتولي فيها جوج ديال لي غلوبول بولير. هنايا لاحظتوها هو لو نيكليوس برونيكليوس ديال لوفول وبرونيكليوس ديال سبرماتوزويد جمعوا بيناتهم، يعني دخلات في لا ميوز الثانيه، يعني دخلات في لا ديفيزيون ايكواسيونيل، في الانقسام التعادلي. يعني شنو وقع؟ عطاتنا اون اوتر غلوبول بولير هي الثانيه 1 et 2 le premier et la deuxième globule polaire، وهنايا لوفوتيد وهنا لي برونيكليوس. هنايا بدا الانقسام الخلوي، يعني هنايا ملي كنوصلوا لوفيول كتولي عندنا زيغوت، ديك الساعه كتولي في لا ميتوز، يعني كتدخل في لا ميتوز، يعني انقسام خلوي، ديك البيضه غتنقسم. هذا الشيء غادي نقراو في لابارتي الاخرانيه ديال الموريولا. المهم دابا ندخلوا في هذا الشيء بلا ما نرونكم به من دابا. وهنا لا فان ديال لا غاميتوجينيز اي لا فيكونداسيون. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا كلشي. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها لي في كومونتير، وما تبخلوش عليا عافاكم بجيم. بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم اللي كيقراو معكم، سواء كيقراو في لي فاكولتي الاخرين، باش حتى هما يستافدوا. والله يعاونكم، والله يسهل الامور.